اللينزا من الحلويات الأوروبية المشهورة عالميا. بدايتها كانت في النمسا وبعدين انتشرت في العالم كله. هنعملها النهاردة بأبسط طريقة، أقل إمكانيات، من قلب مطبخ ليدي شيف. خليكي معايا للآخر وهتتعلمي تبقي أستاذة في اللينزا. المقادير بسيطة جدا معانا: 200 جرام زبدة، 200 جرام سكر بودرة، 200 جرام دقيق، و200 جرام جوز هند وفانيليا وواحد بيضة. هنحط ال 200 جرام زبدة على ال 200 جرام من السكر البودرة وهنضربهم بالمضرب اليدوي، مش محتاجين مضرب كهربائي ولا عجان. هنفضل نضرب فيهم لغاية ما يبقى القوام معانا فاتح كده. هنكسر عليهم البيضة، وطالما في بيضة يبقى في فانيليا. هنحطهم ولغاية ما تختفي البيضة جوه الزبدة والسكر. هنحط عليهم كوباية الدقيق اللي هي حوالي 200 جرام من الدقيق. هنقلبهم بالاسباتيول. بعد كده هنحط 100 جرام من الجوز الهند وهنقلبهم. وبعد كده هنحط ال 100 جرام التانيين من الجوز الهند عشان يبقى ال 200 جرام بتوع الجوز الهند حطيناهم على مرتين. هنعجن، هنقلب العجينة دلوقتي بايدينا عشان هتبقى القوام بتاعها تقيل شوية. هنحط نص معلقة مش اكتر من كده بيكنج باودر، ومعلقة سميد بسبوسة، دي حسب الرغبة. يعني معلقة كبيرة سميد بسبوسة، ودي حسب الرغبة، مش موجودة مش مهم. بعد كده بنقسم العجينة لتلت وتلتين. التلت الكبير بنفرده جوه الصينية، بنجيب صينية مدهونة، بنفرد في الصينية المدهونة بالزبدة التلتين بتاعة العجينة. تلتين العجينة اللي احنا عملناها هنفردها كده بايدينا كويس قوي. وبعد كده هندخل على طول على الكريمة اللي هنحشيها جو فوق طبقة اللينزا اللي عملناها. نص لتر حليب، معلقة كبيرة سميد بسبوسة، معلقتين نشا، ومعلقة سكر او معلقتين سكر، التحلية حسب الرغبة. انا حطيت معلقة واحدة عشان مش بنحب الحلق بتاع اللينزا عالي. انتي بتحب الحلق عالي يبقى حطي معلقتين سكر. بعد كده بنقلبهم على النار لغاية ما يتقل القوام كده. بطلعهم وبضيف عليهم فانيليا. وبعد كده بحط القشطة بتاعتنا فوق اللينزا. على فكرة الحشوة دي تنفع لحشوات كتيرة قوي، هبقى انزل لكم الحشوات اللي تنفع ليها. هنرجع للتلت اللي احنا سيبناه من العجينة، هنخفه بمعلقتين بس من اللبن. معلقتين اللبن هنا ضروري ان احنا نخف بيهم العجينة عشان تقدر تنزل من كيس الحلواني. بنجيب كيس الحلواني ونحط فيه التلت الباقي من العجينة بتاعتنا، وبنحط عليها من تحت قمع الكريم شانتيه. ما عندكيش قمع الكريم شانتيه بنفتح كيس الحلواني عادي فتحة صغيرة، وهي اللي هنصب منها الخليط على الكريمة بتاعتنا في الصينية. هنرصها بالشكل ده، خطوط رايح بعدين خطوط راجع بالعكس. بعد كده اللينزا بتاعتنا جهزت. بنكون مشغلين الفرن على درجة حرارة 180. بنحطها في الرف الأوسط لمدة نص ساعة. بعد كده بنفتح عليها بعد النص ساعة. ان لو الوش بتاعها ما كانش حمر بنحطه تحت الشواية دقيقتين بالظبط مش اكتر، لغاية ما ياخد اللون الذهبي بتاعنا. بنطلعها وندهن الوش بتاعها. انا دهنته بشربات تقيل كان عندي. انت ممكن بعسل نحل تخفيها بمية او بشربات زي ما انا عملت، او بمربى وتخفيها برضو بمية سخنة وتدهن الوش بتاعها. هتطلع معاكي بالجمال والحلاوة دي. بتسيبيها طبعا لغاية ما تبرد، وبنحط عليها الكريز بالشكل ده. لو وصلت معايا لغاية هنا لايك وشير وسبسكرايب، واشوفكم في فيديو جديد. باي باي.